بیچ میں یہ کھلا حصہ بہت زیادہ نہیں کر دیا؟ کس نے ڈیزائن کیا اس کو؟ جی کیمرے والوں نے؟ اچھا، کوئی حکمت ہے اس میں خاص؟ کہتے ہیں کیمرے والوں نے کہا ہے ہمیں پیچھے ہٹ کے بیٹھو. ہاں آگے آ جائیں کچھ یہاں تک اور آگے ہو جائیں. بس ٹھیک ہے. پیچھے موقع مل جائے گا لوگوں کو آگے بڑھنے کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ اس رمضان مبارک کا پہلا دن ہے، پہلا روزہ ہے اور پہلا دن بھی، اور درس کا بھی آج پہلا دن ہے. سورہ نساء پر درس جاری تھا گزشتہ سال جب رمضان ختم ہو گیا، اور اسی جگہ سے جہاں ہم نے چھوڑا تھا آج انشاءاللہ درس کا آغاز ہوگا. کون سی آیت ہیں یہ؟ 23 سے یہاں سے. اچھا 21 ہو چکی ہے. ہاں وَإِنْ أَرَدْتُمْ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ یہی ہے نا؟ ٹھیک ہے. جو گزشتہ سال آیت درس میں بیان ہو چکی ہے اس سے شروع کرتا ہوں تاکہ یہ جو آیت جس سے آج آغاز ہوگا اس کے ساتھ جوڑ ہو جائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِنْ أَرَدْتُمْ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ الزَّوْجِ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُّبِينًا وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ وَقَدْ أَفْضَىٰ بَعْضُكُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ وَأَخَذْنَ مِنكُم مِّيثَاقًا غَلِيظًا وَلَا تَنكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُم مِّنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَمَقْتًا وَسَاءَ سَبِيلًا. یہ رکوع یہاں ختم ہوتا ہے. پہلے انہی آیات پر بات کرتے ہیں. سورة النساء من الآية 21 حتى الآية 23. گزشتہ سال کی جو آخری آیت زیر بحث آئی تھی وہ تھی نتحدث أولا حول هذه الآيات ثم نتناول الآيات الأخرى بإذن الله. في الدرس الأخير من العام الماضي كانت الآية موضوع البحث هي وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أي عليكم أن تسرحوهن بالإحسان ولا تستعيدوا مما آتيتموهن. وقد بين الأسباب النفسانية أيضا للعلاقات وقال بأنكم أفضيتم إلى بعضكم بالحب وصرتم كوجود واحد ووهبتم لبعضكم جميع أعضاء جسدكم، لذا فاستعادة ما أعطيتموهن من أموال بعد ذلك بحيل
وأعذار واهية وقاحة متناهية وتصرف غاشم جد غاشم. فهذه الآية مهمة جدا في تقدير النساء وإصلاح الفساد إذا حدث في العلاقات الزوجية. والمعلوم أن معظم النزاعات في الزمن الراهن تحدث لسبب التوتر في هذه العلاقات، ثم يتبادل الجانبان التهم، فيحاول الرجال أن يجدوا سببا لعدم أداء المهر ولاستعادة ما دفعوه للزوجات من الحلي كهدية، ولا يجدون لذلك سبيلا إلا أن يتهموهن بارتكاب الفاحشة، وأن يقولوا بأنهن لا يؤدين حقوقنا بأمانة، لذا يحق لنا أن نخرجهن من بيتنا ونأخذ منهن ما دفعنا لهن. وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا कि तुम कैसे उससे वापस ले लोगे जो कुछ दे बैठे हो। فالحديث هنا يدور حول هذا الموضوع، وفي ذلك يقول الله تعالى: وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ये दो लफ्ज़ जो मरकज़ी हैसियत रखते हैं उनकी तशरीह करता हूँ। فأولا سأشرح لكم لغويا كلمتين مهمتين في هذه الآية. لقد سمعتم كلمة فضاء بالأردية، فالفضاء المكان الواسع والساحة، الخالي الفارغ الواسع من الأرض، ويطلق أيضا على مكان واسع يظهر للعيان في الفلاة بغتة وتكون حوله أعشاب. فالإشارة هنا هي إلى السعة واتساع المكان. وفي لسان العرب أفضى بيده إلى كذا وأفضى إلى امرأته، وهذه كناية. और अफजल मकानों कोई जगह कुशादा हो जाए, अफजल इबरत हो उसने أفضل مكان تسع، أفضل إبرة شرم سنها، أفضى الشيء بيده، مس الشيء باليد ومسها بباطن راحة يده. कि उसमें एक जज्बाती ताल्लुक गहरा हो जाए। बस ज़मीन को अगर हथेली से इस तरह मस किया जाए कि हथेली के अंदर का हिस्सा भी उस दबाव की वजह से ज़मीन को मस करने लगे, तो इसको भी अफ़ज़ा का लफ्ज़ ज़ाहिर करता है। यानी ताल्लुकात में मोहब्बत के मज़मून को इस लफ्ज़ में बयान किया। فقد ذكرت علاقات الحب بهذه الكلمة، بل أحاطت بكل شيء بدءا من شرم سن الإبرة وانتهاء بمرور اليدين في كل مكان بحرية. ومن معانيه الضغط على شيء باليد حيث لا يترك مكان بدون لمس. ومن معانيها أن يرغب المرء في لمس جسده كله بشيء آخر. كل هذه المعاني تدخل في كلمة أفضى، وقد ذكرت معنى أفضى إلى الأرض من لسان العرب وأقرب الموارد. الميثاق هو العهد الغليظ كما هو معروف، أي العهد أو العقد الوثيق. لقد ورد في القرآن الكريم: ولا يوثق وثاقه أحد، ومعناه ربط الشيء بقوة حتى لا يمكن خروجه من ذلك الربط، فالوثاق هو الربط القوي. فيقول الله هنا بأنه لا يمكن لأحد أن يربط شيئا مثل ربط الله، فاتقوا البطش الذي لا نجاة ولا خلاص منه. لذلك يطلق الميثاق على العهد الذي يؤكد عليه بالأحلاف.
لذلك ذكر الله تعالى في القرآن الكريم أنه أخذ ميثاقا من النبيين، وقد استخدمت كلمة الميثاق في آية أخرى أيضا، أي الميثاق الذي أخذ من اليهود. المعنى الأساس في كلا العهدين واحد، ولكن الشروط تختلف. فالميثاق يطلق على كل عهد لا يمكن التهرب منه، لا أخلاقا ولا قانونا ولا بأي طريقة أخرى. ثم أضافت كلمة غليظ إلى شدة هذا المعنى. الغليظ شيء كثيف جدا، وما لصق بعضه ببعض بشدة وقوة، ويطلق أيضا على قسوة القلوب التي لا رحمة فيها. يقول القرآن الكريم مخاطبا النبي صلى الله عليه وسلم: لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، أي لو كنت عديم الرحم وليس فيك أدنى رحمة لفر الناس جميعا من حولك، ولما نفعك أنك نبي. فهذه إشارة إلى أهمية أخلاق الإنسان في مجال انتشار الأديان وفي المحافظة على الإخلاص الصادق. على أي حال، كنت أتحدث عن كلمة غليظ التي تعني الشيء الكثيف والقاسي. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: وأخذنا منكم ميثاقا غليظا، أي قد أخذنا منكم عهدا وثيقا وقويا. لقد قدم المفسرون معاني كثيرة للعهد، ولكن لا أرى حاجة لقراءتها لأن في ذلك مضيعة للوقت فقط، غير أنني سأذكر لكم أمورا أساسية عن ذلك. منها قولهم الميثاق يطلق على عقد النكاح أيضا، فعلى ذلك يكون المراد من أخذنا ميثاقا غليظا أي أخذنا عهد النكاح. ولكن دلالة سياق الكلام إلى النكاح أقل نسبيا، ويشير أكثر إلى الحب المتبادل والعهود المتبادلة، لأن سياق الكلام لا يتحدث عن العلاقات قبل النكاح، بل يقول: وقد أفضى بعضكم إلى بعض، أي لمستم بعضكم بعضا بأسلوب حتى تتلامس كل أجزاء الجسمين ببعضها إلى أقصى حد، وعندئذ أخذنا منكم ميثاقا غليظا. فعندما تخلو النساء مع أزواجهن يأخذن منهم مواثيق للحب والوفاء والإخلاص لهن، وألا ينظروا إلى غيرهن أبدا، وألا يتزوجوا غيرهن، وأنهم سينفذون هذا العهد إلى آخر لحظات الحياة. وكما يتبين من القرآن الكريم أن معظم الرجال كانوا يعقدون هذه العهود معهن، بل لعلهم كانوا يبالغون في ذلك حتى كان الأمر يصل إلى ميثاق غليظ، أي يقول الأزواج بأني أعاهدك وأنا ثابت على عهدي، ولا يمكنك أن تتصوري مدى التزامي عهدي، ولن أنقض العهد إلى يوم وفاتي، ولن أنظر إلى امرأة أخرى. فكل هذه العهود تدخل في ميثاق غليظ. فيقول الله تعالى هنا: عليكم أن تستحيوا قليلا الآن، فما دام النكاح سوف يفسخ الآن وقررتم الانفصال عنها،
فلا تقوموا بتصرف منحط باستعادة ما أعطيتموها من قبل، وقد بلغت علاقاتكم منتهاها وتم الاختلاط بينكم لدرجة أن أبدانكم تلامست إلى أقصى درجة ممكنة، فهذا هو معنى أفضى، أي قد بلغتم أقصى درجات الملامسة. وفي هذه الأثناء عقدتم العهود فيما بينكم تقسمون فيها أنكم ستبقون مع بعضكم دائما ولن تنظروا إلى شخص آخر أبدا. أما الآن فتنسون كل هذه الأمور وتريدون أن تستعيدوا كل ما أعطيتموهن من قبل، فهذا خطأ وتصرف غير لائق. يجب ألا يفكر الإنسان أبدا في استعادة هدية أهداها أحدا. هذا هو الموضوع الأساس المذكور في هذه الآية، والبحوث اللغوية كلها تؤيد هذا المفهوم. إذن هذا هو ملخص البحوث كلها التي دارت حول هذا الموضوع. أما إذا وجدت شيئا آخر يجدر بالذكر فسأذكره في حينه. कुरान करीम ने अज़ाबुन गलीज़ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है? नहीं, कहाँ? हाफ़िज़ साहब याद है? लुगत में लिखा हुआ है अज़ाबुन गलीज़, अक़्लुल मवारिद और लिसान अरब ने, मगर अज़ाबुन गलीज़ हो सकता है, वो मेरे ज़हन में है ना, कहाँ? कौन सी आयत पढ़ें आप, पढ़ के सुनाएं। हाँ, हम उन्हें कुछ देर के लिए फ़ायदा पहुँचाएंगे फिर। لقد استخدم القرآن الكريم كلمة عذاب غليظ. ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ، ये सूरह लुक़मान की आयत है। والآية التي وردت فيها هذه الكلمات هي نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. وهي الآية 25 من سورة لقمان. يترجم حضرته: أي نسوقهم سوقا إلى عذاب غليظ، أي قاس جدا ولا مفر منه. فكلمة غليظ تفيد معنيين، منهما الأرض الصلبة والجدباء التي لا تسمح للبذرة بأن تنمو فيها، أيضا تسمى أرضا غليظة. لقد استنتج البعض من هذه الآية أن المراد هنا هو المهر، ولكني أرى أن المراد هنا هو أبعد من المهر، أي قد أريد هنا أن كل ما أعطيتموه هدية إضافة إلى المهر لا يحق لكم استعادته. المشكلة هي أنه كلما تفسخ الزيجات وتتوتر العلاقات لا يهتم الناس حتى بالقيم الأخلاقية العادية التي يوجه إليها القرآن الكريم بوجه عام، ودونك التمسك بأوامر الشريعة. فهناك رجال يريدون التخلص من مسؤولياتهم بالطمع والجشع وبأسلوب سيء بل منحط جدا، ويرفعون القضايا في المحاكم من دون أن يبالوا بأوامر الشريعة أبدا، ويزعمون أنه يحق لهم ألا يعطوا المرأة شيئا لأن المرأة هي المخطئة في كل شيء. هذه خسة ووقاحة متناهية، ولكن لا نستطيع أن نفعل تجاه هذه الظروف شيئا إلا أن نحكم فيها حسب القانون. ولكن القرآن الكريم يبين أن هذه وقاحة. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف. ما ذكر في هذه الآية له علاقة بعادة كانت سائدة في العرب،
من المعلوم أن كثيرا من المشركين كانوا قد آمنوا، وكان منهم من تزوج من قبل بأرملة أبيه أيضا، نتيجة هذه العادة المشينة. والزواج بأرملة الأب في العرب كان يدل على إهانة المرأة وعدم أهميتها في المجتمع، حتى كانت تقسم في الإرث كأي شيء عادي، فالموضوع هنا يتعلق بالإرث. لقد ذكرت في الدرس السابق أيضا أنه كانت هناك عادة سائدة في العرب، إذ كانت للزوج أكثر من زوجة، فكان الابن أو أي وارث آخر يلقي بردائه على الأرملة بعد وفاته، وبذلك كان زواج الابن بزوجة أبيه يصبح مسموحا، أي كان إلقاؤه رداء عليها يوجب عليها ألا تفكر في الزواج بغيره. وكان المراد من ذلك أن صاحب الرداء قد اختارها لنفسه، وكان البعض يتزوجونها والبعض الآخر ما كانوا يتزوجونها، بل كانوا يتركونها كالمعلقة، فقد ذكر هذا التقليد النجس في هذه الآية: ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء. ليس المراد من آبائكم الوالد فحسب، بل المراد منه الجد أيضا، أو العم، أو ما شابه من الأقارب الكبار في السن. من الممكن أن يكون الجد أيضا صغير السن في بعض الأحيان، ولكن ليس الجد الحقيقي بل من القرابة. يمكن أن يكون صغير السن نسبيا، لأن أخ الجد يكون صغيرا أحيانا فيكون قريبا من الحفيد من حيث العمر. لذا فالمراد من الآباء هم الأقارب الكبار سنا بوجه عام، الذين هم في حكم الأب وبعضهم في حكم الجد، إلا ما قد سلف، أي ما مضى من قبل، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. المقت الغضب الذي يتولد في القلب تلقائيا نتيجة أمر أو شيء مكروه، أي إذا رأى المرء أحدا في حالة سيئة نشأ في طبعه نفور أو اشمئزاز تجاهه تلقائيا، وفي بعض الأحيان يؤدي ذلك إلى قطع العلاقة بهؤلاء الناس بصورة دائمة، وهذه الحالة تذكر بكلمة المقت. ومن معاني المقت القسوة والذنب أيضا، وكذلك السيئة، فهذه المعاني كلها توجد في هذه الكلمة وتنطبق هنا معا. وساء سبيلا. यहाँ क्यों लिखा हुआ है? नहीं है। अच्छा, अब सल्फ का जो हल लुगात है वो मैं आपके सामने। والآن أقدم إليكم باختصار البحث اللغوي لكلمة السلف. لقد ورد في القرآن الكريم: فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين، سورة الزخرف الآية 57. السلف ما مضى وما دفن في طيات الماضي. الأسلاف الآباء والأجداد الذين لا يزالون موجودين كابرا عن كابر، ولكن صاروا الآن في طي الماضي. وكلمة سلف تفيد الخطوة إلى الأمام أيضا. سلف أي سبق، ومن معانيه مضى ما مضى. السالفة والسلفة
أرى أنه لا حاجة للخوض في هذا البحث غير المفيد. بيع السلف هو البيع الذي يتم قبل أن يكون الزرع جاهزا، وهذا ضرب من الربا وقد منع منه، ولكن يسمح به ببعض الشروط، فإن بعض حالات بيع السلف يكون مشكوكا فيها، بمعنى أنها تدخل في حدود الربا. بعضها يفيد المزارع الذي يكون مضطرا في بعض الأحيان لأنه يكون بحاجة إلى النقود قبل أن يكون الزرع جاهزا للحصاد، ففي هذه الحالة يتقاسم البائع والمشتري بعض المنافع فيما بينهما. على أي حال، هذا النوع من الصفة يحمل في طياته جوانب مستحسنة وجوانب غير مستحسنة أيضا، فلا بد من أخذ الحيطة والحذر بعين الاعتبار فيه. السلافة الدرد، أي ما يركض في أسفل كل مائع كالأشربة. الدعاء الذي ندعو به للميت وردت فيه أيضا كلمات وجعله سلفا لنا، وهذه أيضا مأخوذة من مصدر سلفة. لقد ذكرت معان كثيرة مختلفة تحت الفاحشة. في بعض الأحيان يكون معناها الزنا، ويقول البعض أن معناها تجاوز الحدود في السيئة أيا كان نوعها. تجاوز حده فهو فاحش وفحاش، هذا ما ورد في المعجم. فتجاوز الحدود في أي سيئة يسمى فاحشة. تفاحش القوم إذا تجاوزوا الحدود في السيئات، والمراد من السيئة هنا هو تحري الناس عيوب الآخرين. فمثلا هناك بعض السيدات اللواتي يتخاصمن ويتكلمن كلاما نابيا عن بعضهن بصوت مرتفع. هذه العادة أي التفاحش تلاحظ في بعض الأقوام بوجه خاص، فإذا ألصق قوم بقوم تهما سيئة وتكلم الناس بكلام فاحش عن غيرهم فهو تفاحش. لقد فسر الإمام الراغب هذه الكلمة بالأمر السيء. يقول البعض أن كل فاحشة سيئة، ولكن ليست كل سيئة فاحشة، وهذا صحيح. فيمكن أن تطلق السيئة على كل فاحشة لأنها تكون جزءا من الفاحشة، ولكن ليس ضروريا أن تكون كل سيئة فاحشة. الانطباع الذي أخذته من الآيات القرآنية هو أن الفحشاء علة أخلاقية لا يقبض على فاعلها بسهولة، ولكنها تنتشر في القوم انتشارا واسعا، ويصاب الناس لسببها بأمراض وبائية مثل الرشح والزكام وغيرهما من الأمراض الخطيرة التي تنتقل إلى الآخرين نتيجة التقاء الناس بعضهم ببعض. فكلما أورد القرآن الكريم كلمة الفحشاء فإنها تتضمن معنى أن غض البصر عن انتشار السيئات في المجتمع من دون وازع ورادع إثم كبير. وقد أكد القرآن الكريم كثيرا على أخذ الحيطة والحذر بعين الاعتبار في هذا الموضوع بشدة متناهية. المقت، البغض الشديد لمن تراه، وتفسيره أي البغض الذي يتولد تلقائيا بالنظر إلى سيئة ويسفر عن نفور شديد الوطأة. ينطبق هذا المعنى للمقت على الزواج بأرملة الأب الذي منع منه القرآن الكريم.
فالمقت فعل قبيح لدرجة أنه ينظر إليه عامة الناس أيضا باستنكار وكراهية، فكل من كان يقوم بذلك رغم وجود هذه العادة بينهم كان ينظر إليه وإلى أولاده أيضا بكراهية واستنكار شديدين. وكان هذا الفعل يلصق بجبين فاعله وصمة عار، لدرجة أنه كان من المستحيل أن ينال إكراما في المجتمع مثل الآخرين. فالمقت سيئة يستنكرها المجتمع تلقائيا ولا تقبلها فطرة البشر، بل تنفر منها نفورا شديدا جدا مصحوبا بالغضب الشديد. لقد سرد بعض العلماء الشيعة قصص الزواج بأرملة الأب بوجه خاص، وبيانهم هذا مبني على حسن النية أيضا إلى حد لا بأس به كما سيتبين لنا لاحقا. अल्लामा तबरसी ने बस इतना ही लिखा है कि बाप और बेटे की لقد اكتفى العلامة الطبري بالقول: كل امرأة تزوجها أبوك وابنك دخل بها أو لم يدخل فهي عليك حرام. وقد أضاف كلمة الأهل إلى هذه الحرمة، مع أن هذه الحرمة مذكورة منفصلة ولا حاجة لذكرها هنا. أما الإمام أبو الفداء فقد أبرز معنى الوقاحة، ولكن كل هذه الأمور ليست إلا تعليقات بحتة، والحق أن شناعة هذا النوع من الزواج واضحة جلية، وهي مقت كما يقول القرآن الكريم: وتنفر منها الفطرة تلقائية وتشمئز منها أيما اشمئزاز، لذا يجب ألا ترتكبوا هذا الفعل المشين. وللمقت علاقة بالله تعالى أيضا، فالمقت يظهر من الله نتيجة إثم كبير، والمقت هنا هو المؤاخذة من الله على ارتكاب الزنا. هناك بعض الناس الذين كتبوا تفاسير مختلفة وأبعدوا النجعة فيها، وقد جمعوا روايات يستغرب المرء كيف قبلها الفقهاء. كل ما في الأمر هو أن الله حرم هذا الفعل فحسب. العلامة أبو الفداء المتوفى عام 774 هجرية يقول ما مفاده: إن شخصا كان ذاهبا حاملا راية رسول الله صلى الله عليه وسلم الخضراء، فسأله أحد الناس: أين أنت ذاهب حاملا راية رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن فلانا نكح أرملة أبي فأنا ذاهب لأقتله. أقول: السلوكيات والأعمال التي هي من هذا القبيل لا تليق بشأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدا، ولم تكن من عادته صلى الله عليه وسلم. إذا تأملتم في مثل هذه الروايات فستجدون أنها وضعت بعد زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم بمدة، فهذا ليس أسلوب الأحاديث الصحيحة. كان من عادة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يحكم في المجلس، وكان يطلب الشهادات، وكان حذرا جدا في إصدار الأحكام، وكلما أصدر حكما كان يشيعه في المجتمع فيعلمه الجميع. فكان من المستحيل أن يحمل أحد رايته صلى الله عليه وسلم ثم يسأله شخص آخر يمر في الطريق: إلى أين أنت ذاهب؟ فيقول حامل الراية بأني ذاهب لقتل فلان، بدون أن يعرف اسمه أو اسم أبيه، وبدون أن يدري من هو، مع أنه ذاهب لقتله.
أقول لعلمائنا الذين يجمعون مثل هذه الروايات ثم يرسلونها إلي أنها لا تستحق أي اهتمام، لذا يجب ألا يرسلوا إلي مثل هذه الروايات. لقد ورد في نهاية الرواية حيث يقول الراوي إن شخصا مر بقربي حاملا راية، وهناك أمر آخر جدير بالذكر، وهو أن راية رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت سوداء، فكيف صارت رايته خضراء؟ هذه الأمور تدل على أن هذه الروايات كلها موضوعة، فقد جاء فيها مثلا: سألت عمي أين أرسلك رسول الله صلى الله عليه وسلم حين كان عائدا بعد القتل؟ قال: إلى شخص تزوج أرملة أبيه. يقول المفسرون هذا الكلام بعد 700 عام من الهجرة، ولا يذكرون أي حديث من كتب الحديث، فعلى هذا المنوال دخل كثير من هذه الأمور إلى الآثار. العلماء الذين كانوا في العصور الوسطى ما زالوا موجودين الآن في الفترة نفسها ذهنية، وهذا هو مبلغ علمهم، ولم يتقدموا عليه شيئا. فهكذا يصدرون الفتاوى وينشرونها ضد بعضهم ويفسدون أمن العالم. ما الحاجة إلى البيان في هذا التفسير أن المراد من الأب هو الجد من طرف الأب أو طرف الأم؟ إن تصور الزواج بأرملة الجد فكرة غريبة أصلا. انظروا كيف يطلقون للأفكار العنان ويهيمون في كل جانب. يقول القاضي ثناء الله البانبتي في تفسيره التفسير المظهري، ما ملخصه؟ اعلموا أن الزواج بالجدة من طرف الأم أيضا ممنوع، سامحهم الله. ثم يذكر المفسرون أوجه الكراهية. والآن أبين لكم ما ذكرته من قبل، وقلت بأن قولهم هذا مبني على سوء النية، لذلك ذكروا بعض الصحابة بهذه الطريقة لأن في نياتهم فسادا. ولكن قبل ذلك أقرأ عليكم ترجمة أردية لهذه الآية قام بها سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. एक मक्त के अंदर जो लफ्ज़ गज़ब गुस्से का हद से बढ़ना है, और दूसरा गज़ब की बात उर्दू में मुहावरे के तौर पर है कि बहुत ही बुरी बुराई है और बहुत ही बुरा दस्तूर है, ये चश्मा मार्फत है। मीर अहमद अली साहब ये जिक्र करने के बाद लिखते हैं Such cases were considered illegitimate. يقول مير أحمد علي بعد ذلك بالإنجليزية ما تعريبه: مثل هذه الحالات كان يعد غير مسموح به. أقول هذا كذب، بل الحق أن هذه العادة كانت موجودة بين العرب، وكان هذا النكاح يعد جائزة، وكان حق الإرث معترفا به كتقليد سائد عندهم. لذا رغم اعتباره سيئا لم يحسبه المجتمع غير مسموح به، وإلا ألغاه. لقد قال مير أحمد علي أنه غير مسموح به، ولكن سببه سوف يتبين لاحقا. ثم يقول: مثل هذه الحالات كان يعد مسموحا به، أو كان يقال بأنه تصرف وقح جدا، ये जलील हरकत है क्योंकि ये आबाओ इजाज इनके कमीने और जलील लोग हैं। لأن آباهم وأجدادهم كانوا لئاما who posed as religious leaders after the Holy Prophet. وهذه كانت حالة آباء بعض الناس الذين نصب بعضهم أنفسهم زعماء بعد وفاة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. अब बताएं कैसा कमीना और खबीस हमला है, यानी डंग मारने की जैसी आदत मैंने मीर साहब में देखी। انظروا الآن إلى وقاحة هذا الهجوم. إن عادة الاعتراض اللاذعة التي لاحظتها في هذا الشخص أي مير أحمد علي لم ألاحظها حتى في المستشرق ويري، لأن ويري يبحث عن مواقع الاعتراض
ولكنه لا يختلق الاعتراض من عنده، وسأعرض عليكم بعض الأمثلة لاحقا. المستشرق ويري معتاد على أنه إذا وجد شيئا مهما كان صغيرا وضعيفا جعله مدعاة للاعتراض، ولكن لا يفتري الأقوال من عنده. أما إذا وجد بعض الأقوال للآخرين مهما كانت ضعيفة وغير موثوق بها ومرفوضة اتخذها عذرا لشن الهجوم. أما عقلية مير أحمد علي فهي خصبة جدا في هذا المجال، فيختلق نصوصا من عنده في تفسيره ثم يقدمها ببراعة لدرجة يظن فيها السامع أن هذا النص موجود فعلا. لقد واجهنا موقفا محرجا في المرة الماضية أيضا، إذ بحثنا كثيرا عن نص قدمه ولم نجد له أثرا، وقد واجهنا الموقف نفسه مع هذا النص أيضا. لقد أورد نصا وذكر أنه من سنن الترمذي، فكتبنا إلى علماء الجماعة ليبحثوا عنه، وكنت أنتظر الجواب منهم، وكنت أفكر لماذا تأخروا في الرد، فقد جاءنا اليوم جواب منهم اعتذروا فيه وقالوا بأننا سهرنا الليالي وفحصنا الترمذي من كل الجوانب والنواحي ولم نجد فيه النص المشار إليه. انظروا كم أسلوبه خبيث ووقح في الهجوم. بينما يشجب الناس سلمان رشدي، إن هجومه أكثر خبثا من هجوم رشدي، لأن سلمان رشدي أسس اعتراضاته وهجماته على ما جاء في كتب مثل كتب مير أحمد علي، ولكن مير أحمد علي لم يؤسس اعتراضاته على أي كتاب، بل نفث السم من عنده. إنني أرى أن رودويل أحق بأن ينظر إليه باحترام من بين جميع المفسرين المستشرقين حسب رأيي، لأنه يقوم بتحقيق محايد عادة، وإذا أخطأ فلا يفعل ذلك بسوء نية، بل يبحث في الموضوع قدر الإمكان ويقدم المعنى الصحيح الذي يبرز في ذهنه. رأيت من المناسب أن أذكر لكم رودويل بإيجاز، لأنني سأقرأ مقتبسا له قريبا. كان اسمه الكامل جي إم رودويل، وكان أستاذا في جامعة كامبريدج، وقد نشر ترجمة القرآن الكريم بالإنجليزية عام 1861 ميلادية من القرن الماضي، ثم نشر طبعتها الثانية عام 1876 ميلادية، وكتب مقدمة طويلة أيضا. وعام 1909 ميلادية نشر طبعتها الثالثة مع مقدمة أخرى. وقبل ترجمة رودويل كان جورج سيل نشر ترجمة القرآن عام 1734 ميلادية، ولكن ترجمته صارت الآن في طي النسيان، وإن ترجمة رودويل أبلغ وأفصح نسبيا، غير أنه صدر منه خطأ أيضا، أو يمكن القول بأنه قدم للقرآن خدمة حسب زعمه، ولكن أخطأ أيضا أحيانا. الحق أن ترتيب القرآن الحالي ليس حسب تاريخ نزوله، بل هو كما كان واجبا أن يكون بصورة دائمة بناء على الوحي. من المعلوم أن القرآن الكريم ظل ينزل حسب مقتضى الحال، أي قد اختار القرآن الكريم أسلوبا كان مناسبا بل ضروريا لتعليم الشريعة وحسب مقتضى العقل، فقد أعطى أولا أوامر كانت ضرورية في البداية، ثم نزلت تفاصيل الشريعة فيما بعد رويدا رويدا. ولكن إذا كان مقدرا أن يبقى الكتاب بصورة قانون إلى الأبد، فليس ضروريا أن يعطي ترتيب النزول المعنى نفسه للمستقبل أيضا. وإذا ألقيتم نظرة شاملة على الكتاب الذي له معان عديدة ومضامين مترابطة، فإن بحث أسباب النزول في حد ذاته
لا يشكل دليلا. وإذا ربطتم بين الآيات من حيث النزول فستجدون بينها صلة نوعا ما. لقد ركز معظم المفسرين على هذا الموضوع وصرفوا الأنظار عن عظمة القرآن الكريم الحقيقية. فمثلا إذا وقع حادث وظهرت للعيان حاجة معينة، ثم إذا بقي القرآن صامتا على ذلك ثم أصدر حكمه بهذا الأمر بعد 10 سنوات، فهذا غير معقول تماما ويخلو من الحكمة أيضا. فكان نزول الآيات حسب مقتضى الأمر ضروريا، وهذا ما حدث فعلا، لأن هذه الأحداث التاريخية التي تدخل في المستقبل مرتبطة ببعضها بعضا. قد يقول قائل بأن إنسانا أصدر هذه الأحكام حسب مقتضى الأمر وحسب الضرورة الآنية، وأن تسلسل الأحداث التي بسببها وضعت آيات القرآن الكريم في ترتيب معين لا يشكل دليلا لصالح القرآن الكريم، ويمكن أن يقال بأنه ليس دليلا ضده أيضا. وهذا كان طريقا معقولا، ولا شك أن لهذا الكلام الإلهي شأنا عظيما، إذ إن مضمونه مترابط من البداية حتى النهاية، وفيه مطالب عميقة وليست فيه آية لا علاقة لها بسابقتها، وليست فيه صورة ليس لها علاقة بسابقتها، وليست هناك آية لا تتعلق بآية تليها، وليست فيه صورة لا ترتبط بصورة تليها. ولو غير الترتيب كان الاحتفاظ بهذا المضمون بمساعي الإنسان مستحيلا. إذن لقد نزل القرآن الكريم حسب مقتضى الأمر، ثم غير الترتيب لدرجة أن السور التي نزلت في الفترة الأخيرة وضعت في بداية القرآن، مثل سورة النساء التي اتفق العلماء على أنها نزلت بعد غزوة أحد، أي في السنة 3 حتى 5 من الهجرة، مع أن بعض المفسرين المستشرقين يقولون أيضا بأن فيها آيات نزلت في مكة، ولكنهم يقصدون بالآيات المكية تلك التي نزلت في مكة حين مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها بعد فتحها. يقول المستشرق واري أن فيها آية واحدة على الأقل نزلت في مكة وجاء فيها الخطاب يا أيها الناس، ويقول في ذكر السبب في ذلك أن الخطاب في البداية لم يكن يوجه إلى أهل الكتاب، ولم يكن يوجه إلى اليهود فحسب، بل كان يأتي بصيغة يا أيها الناس. ثم جاءت التعبيرات الأخرى فيما بعد، فيقول بأن الخطاب في بداية الآية يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة موجه إلى الناس، لذا لا بد أنها نزلت في مكة، وليس هناك دليل آخر على ذلك. إن جميع المفسرين والباحثين والمهتمين بالتاريخ يقولون بأن هذه الآية مدنية، ولكن واري لسبب تعصبه يقول بأنها نزلت في مكة لا في المدينة، لأن ذلك يعلي عظمة القرآن الكريم، لأن الخطاب الناس لم يكن وليد صدفة أو في غير محله، بل كان في محله تماما. إذن ليس عنده أي دليل على موقفه، ولا يؤيده الباحثون الأوروبيون، فهذه السورة من تلك السور التي نزلت في الفترة الأخيرة كما بينت، ولكنها وضعت في البدايات. كذلك سورة البقرة أيضا من الصور التي نزلت في فترة متأخرة في المدينة، ولكنها وضعت في البداية. فلو تم تغيير الترتيب بيد الإنسان فإن وجود الربط بين الصور وبين الآيات كان مستحيلا، ولكننا نرى فيها ربطا وثيقا ولافتا يترك الإنسان في حيرة من أمره. فمن هذا المنطلق لم يتم الاعتماد على ترتيب النزول بصورة دائمة،
بل وضع الترتيب الحالي الذي كان ضروريا حسب حكمة دائمة. ومن هنا نجد شهادة على أمر آخر أيضا، وهو أن فحص عثمان رضي الله عنه لمواقع الآيات والصور في البداية ثم أخذه القرار فيه كان بتأييد من الله تعالى، ولم تكن فيه شائبة من الخطأ، ولا نجد في أي مكان أدنى نقص، بل نجد المضمون مترابطا تماما ومتقدما حسب مقتضى العقل تماما. المستشرق رودويل شخص غير متعصب، وقد دون ترجمته لمعاني القرآن الكريم حسب ترتيب النزول، وبحث متى نزل حكم كذا ومتى نزل حكم كذا، وهذا ما هو غير مقبول في ترجمته، وإلا فهو يأخذ الحيطة والحذر بعين الاعتبار في الترجمة بوجه عام، فيقول ما معناه ما قد سلف، لا يعني أن زوجات الأب اللواتي تم الزواج بهن قبل نزول هذه الآية يمكن الاحتفاظ بهن كزوجات، بل الكلمات تعني أنه إذا كان أحد قد فعل ذلك في الماضي فلا عقوبة عليه بشرط أن يعدل ذلك بعد نزول الآية، وسيغفر له ما فعل في الماضي، ولكن لابد من تطليق النساء اللاتي كان النكاح بهن غير جائز. إن استنباطه هذا صحيح وعادل تماما نظرا إلى ترجمة معاني القرآن، وهذه هي الحقيقة، وليس المراد بأنه يمكنكم الاحتفاظ بأرامل آبائكم وأجدادكم كزوجات عندكم، ولكن كما قلت بأن ويري أكثر معاندي الإسلام تعصبا. वो कहता है our comment is that women whom it was unlawful to marry were to be divorced. ويخالف رودويل في هذا الموضوع ويقول ما معناه: عندي كلام حول تطليق النساء التي تم الزواج بهن بعد نزول هذه الآية فورا، فهذه الآية لا تجيز إبقاء النساء اللواتي تزوج بهن آباؤكم وأجدادكم قبل الإسلام فقط، بل أن تعدوهن جزءا من التركة في المستقبل، وما قد سلف يجوز ألا يغير وضعهن. لا نظير لهذا المعاند في شن الهجمات اللئيمة، ولكنه يبحث ويجد قاعدة لموقفه بحيلة من الحيل. صحيح أنه ترجم هذه الآية حسب رغبته، ولكنه لم يستند إلى نصوص مختلفة، غير أن هناك بين المسلمين أيضا من يأتون بنصوص افتراضية فيكفي وجودهم ولا حاجة إلى الناس من الخارج ليفعلوا ذلك. والآن ننتقل إلى الآية 24 من سورة النساء، وقد ذكرت مقتبسات من التفاسير السابقة المتعلقة بالآيات السابقة على ما أظن. इसके बाद और कौन सी है? ठीक है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم التي أرضعنكم وأخوانكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم التي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف
ان اللہ کان غفور رحیم والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم کتاب اللہ علیکم وَأُحِلَّ لَكُم مَّا وَرَاءَ ذَلِكُمْ أَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ مُحْسِنِينَ غَيْرَ مُسَافِحِينَ فَمَا اسْتَمْتَعْتُم بِهِ مِنْهُنَّ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ فَرِيضَةً وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا تَرَاضَيْتُم بِهِ مِن بَعْدِ الْفَرِيضَةِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حکیما۔ سورة النساء الآية 24. يطلب حضرته من السكرتير الخاص أن يحتفظ ببعض الأوراق التي لا حاجة إليها. لقد ذكرت من قبل حرمة النكاح بمن نكح آباؤكم، والآن يبين القرآن الكريم تفاصيل هذا الموضوع، وهذا هو مقتضى العقل أن يكون الأمر كذلك. كان من المفروض أن يكمل أولا موضوع الحرمة المتعلقة بالعلاقات الدموية، ويذكر أيضا ما هي العلاقات المحرمة. فهذا الموضوع يبدأ من الآية التي نحن عندها، أي الآية 24 من سورة النساء: حرمت عليكم أمهاتكم، أي أنواع الأمهات كافة، أي أمهاتكم الحقيقيات واللواتي سبق ذكرهن كلهن محرمات عليكم. اخواتکم، اور تمہاری بہنیں بھی. يترجم حضرته إلى الأردية. بھی، وخالاتکم، اور تمہاری خالائیں بھی، وبنات الاخ، اور بھائی کی بیٹیاں، وبنات الاخت، اور بہن کی بیٹیاں، وامہاتکم اللاتی ارضعنکم، اور وہ مائیں بھی، تمہاری وہ مائیں بھی جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا ہے. وَأَخَوَاتُكُم مِّنَ الرَّضَاعَةِ، اور تمہاری وہ بہنیں بھی جو دودھ کی بہنیں ہیں. وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ، اور تمہاری بیویوں کی وہ مائیں، اور تمہاری بیویوں کی مائیں یعنی ساسیں بھی. وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِي فِي حُجُورِكُم مِّن نِّسَائِكُمْ، اور وہ لڑکیاں جو تمہاری بیویوں کی ایسی بیٹیاں ہوں جو پہلے خامدوں سے ہوں. اللاتی فی حجورکم، جو تمہارے گھر میں پرورش پا رہی ہوں. من نسائکم، تمہاری عورتوں میں سے. اللاتی دخلتم بہنہ، یعنی ایسی بیویوں سے جن سے نکاح کے بعد تمہارے ازدواجی تعلقات قائم ہو چکے ہوں. ان کی وہ بیٹیاں بھی تم پر پھر حرام ہو جاتی ہیں جو پہلے خامدوں سے ہوں اور تمہارے گھر میں پلی ہوئی ہوں. وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيَيْنِ، اور یہ کہ تم دو بہنوں کو اکٹھا کرو، حالانکہ اپنی جگہ ہر بہن الگ الگ اپنی ذات میں حرام نہ ہو. الا ما قد سلف، جو گزر گیا سو گزر گیا. یہاں بھی وہی مضمون ہے. إلا ما قد سلف، هذا يعني أنه إذا حصل شيء من ذلك في الماضي فلن يعاقب عليه فاعله، ولكن لا يسمح له بالاستمرار فيه، ولا يجوز الاستمرار بذلك النكاح. بعض لوگوں نے اس مضمون کو يقول البعض بأن هذه الآية نزلت للرد على الاعتراض على زواج النبي صلى الله عليه وسلم
بمطلقة زيد، ولكن كما أثبتت من قبل فإن لها علاقة قوية بالآية التي سبقتها، ولا علاقة لحادث زيد بالآية التي تذكر الزواج بأرامل الآباء، بل هذه الآية جاءت في محلها المناسب تماما. لا شك أن الباحثين في أسباب النزول خدموا القرآن، ولكنهم ألحقوا به أضرارا أيضا، لأنهم أوردوا أحاديث موضوعة كثيرة في كتب التفاسير، فظن الناس أن لها علاقة بآية معينة. والمهتمون بأسباب النزول ظلوا يبحثون حتى تقع يدهم على شيء ليكتمل علمهم حسب زعمهم، فقد أوردوا عند البحث عن أسباب النزول أحاديث موضوعة تماما لم يكن لها أي أساس من الصحة قط، بل كانت تحتوي على مضامين تخالف مضامين القرآن الكريم، ولم يأخذوا الحيطة والحذر المطلوبين بعين الاعتبار، بل كلما وجد المفسرون شيئا أو ذكر حادث أخذوه فورا وكتبوه في التفاسير. لقد ناقش العلامة الألوسي هذا الموضوع في تفسير روح المعاني، ولكن لا جدوى منه ولا معنى له ولا علاقة له باعتراض الناس على زواج النبي صلى الله عليه وسلم بزينب. الآية التي ورد فيها ذكر نكاح رسول الله صلى الله عليه وسلم بزينب توجه الأنظار إلى حالة قلب النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من اعتراض الناس. يقول الله تعالى: لا حاجة للكراهية التي يكنها قلبك تجاه هذا الزواج. عندما يأمر الله بشيء يجب أن تزول الكراهية تلقائيا. وفيما يتعلق بالناس فليقولوا ما يشاءون فلا معنى لكلامهم. ولكن لا علاقة لهذه القصة بالآية التي تمنع نكاح أرامل الآباء، بل قد ذكرت معان أخرى في بحث الروايات. يقول بعض العلماء أن الجملة اللاتي في حجوركم جملة اعتراضية وإضافية جاءت لإبراز كراهية هذا الفعل، ولكن ليس هناك أي استثناء في ذلك في الشريعة. ويقولون بأن بنت زوجتكم من زوجها الأول محرمة عليكم كحرمة النساء المذكورات في القائمة الأولى. ويقول الآخرون بأنه ليس هذا هو المراد هنا، ولم يأتي هذا الذكر بدون سبب، بل المراد هنا هو أنها إذا تربت في بيتكم مثل بناتكم لا يجوز لكم قطعا أن تنكحوها بعد بلوغها سن الزواج. من المعلوم قطعا أنه ليس هناك مفسر يقول بجمعهما معا، والذين يستنبطون الاستثناء فهو من نوع آخر. من الواضح تماما أنه لا يجوز الزواج ببنت زوجتكم قطعا في حال وجود زوجتكم. أما إذا ماتت الزوجة أو طلقتموها فهل يجوز الزواج ببنتها في هذه الحالة؟ هذا هو البحث الحقيقي. وهل تستثني هذه الآية البنات اللواتي عشن منفصلات ولا علاقة نفسانية أو ذهنية لهن بهذا الرجل أم لا؟ هذا ما يدور البحث حوله. والآية التالية تشرح هذا الموضوع أكثر. يقول الله تعالى: यानी यहाँ जो हुर्मत है वो जमा करने की हुर्मत है और जमा करने की हुर्मत में أي الحرمة هنا هي في الجمع بينهما. أما إذا ماتت المرأة
وعاشت البنت في الخارج فهي ليست محرمة، بل حرمتها مثل حرمة الجمع بين الأختين، فإذا ماتت إحداهما أو طلقت جاز الزواج بالأخرى. فأرى أن هذا ما يستنبط من هذه الآية، ولكن هناك خلاف بين العلماء، علما أن أحداثا مثلها تحدث نادرا، وبالتالي يصبح هذا البحث بحثا نظريا بحتا. نحن لا ندري ماذا كانت الظروف والأحداث الواقعة في تلك الأيام، أما اليوم في العصر الحديث فقد أصبح هذا البحث بحثا ذوقيا فحسب، وإلا فمن النادر في هذه الأيام أن يتزوج أحد امرأة لها بنات من قبل ثم يتزوج ببنتها بعدها. هذا يبدو غريبا، غير أنه لا بأس فيه من حيث كونه بحثا علميا، وإلا لا يحدث ذلك عمليا. لم أدخل في بحث أسباب النزول هنا لأنه لا جدوى منه. فيما يتعلق بالشرح اللغوي لكلمة ربائب، فقد أورد العلماء معاني كثيرة تحت هذه الكلمة، منها قولهم: ربيت الأديم بالسمن والدواء بالعسل. ولكن ما علاقة هذا الكلام بمعنى الربائب؟ لا أرى أي علاقة بينهما. يذكر حضرته بعض العادات والتقاليد المحلية السائدة في القارة الهندية. رباب، يقول البعض بأن لها علاقة بالربوبية، والرباب السحاب، وسمي بذلك لأنه يرب النبات. قد يكون لهذا المعنى علاقة بالربائب، لأن البنات اللاتي في حجوركم قد أصبحن بناتكم، ولأنهن تربين عندكم وقد ساهمتم في تربيتهن، وكأنكم بمنزلة سحاب تتربى به النباتات، ولكنكم لم تنجبوهن بل أنجبهن غيركم. من أصلابكم، المراد من الصلب هو العظم القوي في الظهر، ويطلق على الظهر كله أيضا، لذلك نقول في لغتنا قسم ظهره. أو احدودب ظهره من الغم، وإذا سلم الظهر سلم كل شيء، لذلك سمي الظهر صلبا. ومن معاني الصلب الشديد والقوي، من أصلابكم أي من نسلكم.
फरमाता है अल्लाह वहलाइलु अबनाइकुम अल्लज़ीना मिन अस्लाबिकुम وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم. सुल्ब और इस्तिलाब हड्डियों से गूदा निकालने को भी कहते हैं. معنى الاصطلاب استخراج الودك من العظام، ولأن الأولاد في الحقيقة بمنزلة ودك عظامكم، لذا فالمراد من أصلابكم أن أولادكم جزء من دمكم وودك عظامكم. बाकी उलमा ने ये बहस की है कि ये रिश्ते हराम पाने वाले क्या. كذلك بحث العلماء فيما هو القاسم المشترك بين العلاقات المحرمة إذ يجعلها محرمة، ولكن هذا واضح حسب رأيي، ولا حاجة إلى الخوض في تفصيله، ولا حاجة إلى بذل الوقت في هذا الموضوع. لقد دخل المفسرون في بحوث غريبة تتعلق ببداية الإنسان، ويبحثون في حرمة علاقات الصلب. ويقولون ماذا عسى أن يكون آدم قد فعله، وماذا فعل أولاده، فقد دخلوا في هذه الدوامة وواجهوا مشاكل جمة. ويقولون أيضا أنه عندما نزلت الشريعة كانت قد أذنت بذلك في البداية ثم سحبت هذا الإذن. يرى بعض المفسرين أن آدم كان أول إنسان وخلقت حواء من ضلعه، ولكن لا يبحثون في مكانة حواء من آدم، هل كانت بمنزلة ابنته أم لا. إذا كان معنى الاصطلاب استخراج الودك من العظام، فحواء بنفسها خلقت من العظم. كان عليهم أن يثيروا أولا قضية كيفية تزوج آدم بابنته، ولكنهم يهملون ذلك ويقولون بأنه يكون قد أنجب ذكورا وإناثا. فهل نسل آدم قد تكون من الإخوة والأخوات؟ فقد خاضوا في بحث الزيجات بينهم وكتبوا قصصا عجيبة سأقدم لكم بعضها. فقد ورد في روح المعاني من الصفحة 252 إلى الصفحة 253، علما أن أرقام الصفحات تتغير في طبعات مختلفة، لذا فكل من أراد المزيد فليبحث تحت هذه الآية حيث جاء: أما حل نكاح الأخوات فقد قيل فيه إنه كان مباحا في زمن آدم عليه السلام للضرورة، كما تبيح المحاكم عندنا في باكستان كل شيء للضرورة، أي يمكن أن تعبثوا بالقانون والدستور كما تشاءون، فكله مسموح ومباح باسم الضرورة. هذه قضية قديمة ولم يتعلمها العلماء حديثا. يقول هذا المفسر أن هذه كانت قضية الضرورة في زمن آدم، إذ خلق الله آدم واحدا ولم يستطع أن يخلق آدم ثانيا، ولو خلق آدم ثانيا لانتهت المشكلة كلها. ثم يقول المفسر إنه كان مباحا في زمن آدم عليه السلام للضرورة، وكانت حواء عليها السلام تلد في كل بطن ذكرا وأنثى، فيأخذ ذكر البطن الثاني أنثى البطن الأول، وبذلك قد سووا عدد الذكور والإناث أيضا حتى لا يبقى بعض الذكور بغير الزوجات. انظروا إلى ما وصلت أفكارهم. كانت حواء عليه السلام تلد في كل بطن ذكرا وأنثى، فيأخذ ذكر البطن الثاني أنثى البطن الأول. هذه كانت العادة في البداية، أن الذكر من البطن الأول كان يتزوج بأنثى من البطن الثاني، والضد صحيح. وفي هذه الحالة كانت زوجة الذكر من البطن الثاني أكبر سنا
من زوجها لأنها كانت من البطن الأول، غير أن العادة السائدة في هذه الأيام بوجه عام هي أن يكون الزوج أكبر سنا من زوجته، ولكن حدث عندهم الضد. ثم يقول المفسر: लड़का बड़ा हो जाता जो पहले था और लड़की जो बची है इसमें वो बात वही बनी है दरअसल, लेकिन ये दूसरे तरीके से कही गई है। बाद मुसलमान इस राय को तस्लीम नहीं करते, وبعض المسلمين ينكر ذلك. ولنرى الآن ما هو الحل الذي يقدمونه للقضية. يقول: वो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने जन्नत से हूरें भेजी थी। إنه بعث الحور من الجنة حتى تزوج بهن أبناء آدم عليه السلام، ولم يثيروا على ذلك سؤالا مهما، بل أثاروا سؤالا آخر. فقد أثاروا سؤالا فيما إذا جاء الذكور أيضا للبنات حسب عددهن أم لا. لقد حلوا قضية الذكور بالإتيان بالحور، ولكن بقيت البنات المسكينات بدون زواج، ولا يذكرون أي حل لهذه المشكلة، ولكن يثيرون سؤالا آخر، وهو ويرد عليه أن هذا النسل حينئذ لا يكون محض أولاد آدم، وذلك باطل بالإجماع، أي أن الأولاد في هذه الحالة لن يبقوا أولاد آدم، بل ستختلط الحور معهم. وهنا سؤال آخر أيضا يطرح نفسه، وهو: كانوا يسكنون في الجنة، فلماذا أتت الحور من هناك؟ من المعلوم أن هؤلاء العلماء يعتقدون أن آدم خلق في الجنة ثم أخرج منها نتيجة سخط الله تعالى. إذن كان ممكنا لله تعالى أن يرسل معه الحور اللاتي كنا سيوهبن لأولاده في المستقبل، لأن القضية كانت ناشئة سلفا. فهذه كلها خرافات لا حقيقة لها. من هنا تتبين عظمة القرآن الكريم. لذا أقول لكم بأن زمن القرآن الكريم سبق زمن هؤلاء العلماء بمدة طويلة، وهؤلاء العلماء ولدوا بعد مئات السنين، بل بعد 1000 عام، وهذه كانت حالة أذهانهم رغم حصول البشر على كثير من العلم، فكانوا يتخبطون في القصص والحكايات، وما كانت أذهانهم تستوعب أمورا معقولة بسيطة أيضا، إذ كانوا مضطرين نوعا ما، وقد كان الجهل سائدا في ذلك الزمن. لا أقول ذلك من باب الطرائف، بل أريد أن أقارن كلام القرآن الكريم بكلام الإنسان الذي ولد في زمن التقدم والتنوير الحديث، ولكنه مع ذلك يأتي بكلام ينم عن الجهل. أما القرآن الكريم الذي نزل قبل أزيد من 1400 عام فلا توجد فيه شائبة من الظلام، بل يقدم نظاما مترابطا ومعقولا وحكيما جدا، لدرجة أنه يترك الإنسان في حيرة من أمره، ولا يوجد عليه أدنى شائبة من الشك والريب، كما يقول: لا ريب فيه هدى للمتقين. ولكن هؤلاء العلماء يلقون عليه أضلالهم، مع أن القرآن الكريم ليس بحاجة إلى أي ظلال، ولا يسمح لأحد بأن يلقي عليه ظله السيء. فيما يتعلق بالعلاقات المحرمة نتيجة الرضاعة، فحديث عائشة رضي الله عنها في ذلك عام ومعقول تماما، ومبني على حكمة بالغة، ويتفق الجميع على أن العلاقات التي تنشأ نتيجة القرابة الدموية مثل الإخوة والأخوات الذين يولدون من الآباء أنفسهم لها التأثير نفسه في العلاقات التي تتولد نتيجة الرضاعة.
فمسائل الإخوة والأخوات من الرضاعة هي المسائل نفسها التي تؤثر في الأولاد من الأبوين الحقيقيين. ما المراد بالرضاعة؟ لقد اختلف العلماء في شرحها أيضا، فهناك من يقول بأن جرعة واحدة بملء الفم تكفي لتحقق الرضاعة، ولكن هناك حديث في صحيح البخاري وهو واضح تمام الوضوح، ويتبين منه أن الرضاعة لا تتحقق بشرب جرعة واحدة أو جرعتين، بل تثبت بشرب الحليب بملء البطن مرة واحدة على الأقل، أي أن يأخذ أحد من امرأة غير أمه تأثيرها الباطني لدرجة أنه يشرب حليبها بملء البطن وتصبح جميع تأثيراتها جزءا من جسم الرضيع. عندها تبدأ قضية الرضاعة. बुखारी में भी दर्ज है कुछ इजाफे के साथ, मगर रूल मानी ने जो बयान की है वो इतनी है कि हज़रत आयशा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो मेरे पास. هذا الحديث مذكور في صحيح البخاري أيضا. أما ما ورد منه في روح المعاني فهو عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندي رجل فقال: يا عائشة من هذا؟ فقلت: أخي في الرضاعة. فقال: يا عائشة انظرن من إخوانكن فإنما الرضاعة من المجاعة. ففي هذا الحديث يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم جملتين مهمتين: أولاهما انظرن من إخوانكن، أي يجب الانتباه إلى موضوع الأخوة من الرضاعة جيدا. وثانيتهما أن الرضاعة لا تتحقق بشرب جرعة أو جرعتين، بل الرضاعة بالمجاعة. هذه القضية تحتاج إلى التوضيح في هذه الأيام، وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم كلا الأمرين الهامين في هذا الحديث، بمعنى أن السماح لكل بنت بالاختلاط الحر بأحد بعذر الرضاعة أمر تجب الحيطة والحذر فيه جيدا، وجدير بالبحث جيدا، لأن الرضاعة وحدها لا تكفي للاختلاط الحر بين رجل وامرأة، بل لا بد من التنبه إلى سيرة هذا الرجل وسلوكه. هذا هو الفرق بين الأخ الحقيقي والأخ في الرضاعة. الأهواء النفسانية لا تتحرك أمام الأخ الحقيقي، بل يحدث ضد ذلك تماما. إن علاقة الأخ والأخت تخمد الأهواء النفسانية كلها تلقائية، وكأنها تصب عليها ماء فلا تضطرم نار الأهواء أبدا. أما في علاقات الرضاعة فحسب، فلا يلاحظ هذا الأمر في العواطف بصورة طبيعية. لذا فقد أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى أمرين: أولهما أن تختبروا هؤلاء الإخوة جيدا، أي يجب أن تخبروا طبائعهم وسيرهم وأخلاقهم وسمعتهم الشائعة بين الناس، فالاختلاط الحر معهم بعذر الرضاعة فحسب لا يجوز بأي حال. وقال أيضا بأن الرضاعة لا تتحقق إلا بشرب الحليب ملء البطن، فيتضح من هنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعرف هذا الشخص، وكان يعرف أيضا أن عائشة لم تشرب حليب أمه بملء البطن قط، وإلا لما قال الجملة الثانية. وفي العصر الراهن هناك حاجة كبيرة إلى الحيطة والحذر في هذا المجال. في الأزمنة الخالية كان المجتمع نزيها، كان يحافظ على هذه الأمور بنفسه تلقائية. أما الآن فقد فسدت الأمور، لذا فإن توسيع دائرة العلاقات بعذر الرضاعة وباعتبار أحد أخا في الرضاعة جزافا ليس مناسبا. और काजी सनाउल्लाह साहब फिर वही एहतियाती तकाजे पूरे कर रहे हैं, कहते हैं يسعى ثناء الله لأن يحقق
مقتضيات الحذر في هذا المجال، حيث يقول بأن حرمة النساء لا تقتصر على الجدات القريبات فحسب، بل تمتد إلى الجدات البعيدات أيضا، أي أم الجدة مثلا، لذا عليكم بالحذر. ثم هناك بعض الروايات الأخرى التي ناقشتها من قبل. ثم هناك بعض الروايات الأخرى التي ناقشتها من قبل، وقد أورد الإمام الرازي رواية ذكرها بعض العلماء عن مالك بن عوف عن علي رضي الله عنه أنه قال: الربيبة إذا لم تكن في حجر الزوج وكانت في بلد آخر ثم فارق الأم بعد الدخول فإنه يجوز له أن يتزوج الربيبة. أي ليس المراد من ذلك أنها لم تتربى في بيته، بل يجب أن تكون قد مكثت بالقرب منه أيضا، بمعنى ألا تكون هناك علاقة طبيعية تثبت اللقاء بينهما بصورة عادية في الحياة اليومية. وقال علي رضي الله عنه هذا الكلام على سبيل الحذر بأنه إذا كانت تعيش في بلدة أخرى فإن الزواج بها جائز في هذه الحالة بعد وفاة أمها أو في حال حدوث الطلاق. أما إذا كانت تسكن في المدينة نفسها وكانت تتردد على بيته فإن دائرة موضوع تربيتها في بيت ستتوسع أكثر، والمراد من ذلك أنها إذا كانت تتردد على بيتكم بكثرة فستكون محرمة عليكم في هذه الحالة أيضا، أي لا يجوز الجمع بينها وبين أمها، ولا يجوز الزواج بهما منفصلتين، أي في أوقات مختلفة أيضا. यही बहस है सारी, बहुत बारीक बारीक इम्कानी बातों पर बहस हो रही है। هذا هو الموضوع الذي يدور الحديث حوله، أما ما عداه وما لا علاقة له بالموضوع فلا أريد الخوض فيه. बेटे की बीवी की जहाँ तक बहस है, सुलभी बेटे की बीवी से निकाह हराम है। فيما يتعلق بالزواج بزوجة الابن من الصلب فهو حرام طبعا. فقد أثير هنا بحث آخر، وهو هل يجوز الزواج بزوجة الابن الذي ليس ابنا حقيقيا، أي إذا حصل الانفصال بين الابن الذي ليس من صلب المرء وزوجته فهل يجوز الزواج بمطلقته أم لا؟ وبذلك يربطون هذا البحث ببحث آخر، وكأنه دفاع النبي صلى الله عليه وسلم عن زواجه بأمر من الله بامرأة طلقها زيد بأنه لم يكن ابنا من صلب رسول الله صلى الله عليه وسلم. والحقيقة أنه لم يكن ابنا حقيقيا للنبي صلى الله عليه وسلم أصلا، بل كان متبناه، والمتبنون لا يمكن أن يغيروا القانون السائد في النواميس الطبيعية، والأحكام تبنى على حكم تسود في القوانين الطبيعية. الحرمات الأخلاقية تكون أعمق وأقوى من الحرمات المبنية على علاقات القرابة، بل هذه الحاجات ظهرت للعيان في حياة الإنسان نتيجة الارتقاء الحاصل في حياته، وقد اهتم الله تعالى بها. فلهذا السبب لا يبقى بحث الصلب بحثا أخلاقيا فحسب، بل يصبح بحثا علميا أيضا. فلا علاقة لقصة زيد رضي الله عنه بهذا الموضوع أبدا.
एक और चीज जो काबिले والجدير بالذكر أيضا أنني لا أفهم الحكمة من وراء البحوث التي أثارها العلماء ثم ربطوها ببعضها. من المعلوم أن المجتمع العربي كان يجيز الزواج بأرامل الآباء وبمن طلقهم الأولاد أيضا. هل كان يتوقع من هذا المجتمع أو كان له أن يعترض على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لا أرى سببا معقولا لذلك. كان ذلك المجتمع غارقا في الحرام إلى أبعد الحدود، فمن الغريب أن يظن أن ذلك المجتمع كان سيعترض على رسول الله صلى الله عليه وسلم لسبب زواجه بمطلقة متبناه. لذا أرى أن هذا الأمر يتعلق بأسئلة قد تخالج قلوب المؤمنين، ولا يتعلق بالاعتراضات المحتملة من قبل المجتمع آنذاك، بمعنى أن المؤمنين كانوا يعلقون بقول النبي صلى الله عليه وسلم أهمية كبيرة، لدرجة أنهم كانوا يظنون أن الذي تبناه النبي صلى الله عليه وسلم صار في حكم الابن الحقيقي له. فقد دحض الله تعالى هذه الفكرة هنا وقال بأن المتبنى ليس في حكم الابن الحقيقي. صحيح أنه ابن من حيث حسن معاملة النبي صلى الله عليه وسلم له، ولكن فيما يتعلق بأوامر الشريعة فالموضوع يتعلق بالحقائق العلمية والعلاقات الطبيعية والعلاقات الدموية، وموضوع الزيجات لا تخرج عن دائرة الحقائق العلمية. لذا أرى أنه لا علاقة لتلك الأحكام بهذا الموضوع. يقول المسيح الموعود عليه السلام بعد ذكر تلك العلاقات كلها بأن المراد من إلا ما قد سلف هو أنه يجب ألا تبقى هذه الزيجات على حالها، أي لا مجال لإبقائها على حالها أبدا، ولكن لن تؤاخذ على ما قد سلف. وسأنهي الآن هذا الموضوع بقراءة مقتبس من كتاب المسيح الموعود عليه السلام. لقد أقام عليه السلام دليلا مهما جدا، حيث يقول في شرح: وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم. فلما تقرر هذا القانون من عند الله تعالى في الإسلام سلفا، وقد ظهرت قصة زينب للعيان بعد مدة من الزمن، فما علاقتها بهذا الحكم المذكور؟ فكل واحد يستطيع أن يفهم أن القرآن الكريم أصدر قراره حسب القانون الذي كان ساريا سلفا، ولم يبالي باعتراض أحد. لقد أصدر القرآن الكريم حكمه سلفا أن الزواج بمطلقة الابن الحقيقي حرام، فلم يكن لأحد حق الاعتراض، لأن زيدا لم يكن من صلبه صلى الله عليه وسلم. فقد أقام دليلا قويا ضد اعتراض الآريين الذين يعترضون على النبي صلى الله عليه وسلم بأنه قال بأن زيدا ليس ابنه الحقيقي بل هو متبناه، ولذلك فإن الزواج بمطلقته جائز. إن هؤلاء الأغبياء لم يعرفوا أن تلك الآيات كانت قد نزلت قبل ظهور هذا الحادث للعيان، فلا يصح هذا الاعتراض أصلا، ولا ينشأ سؤال تقديم العذر، إذ لا يمكن اختراع العذر قبل الحادث حين لم يكن بالإمكان أن يخطر هذا الأمر بباله صلى الله عليه وسلم. يوجه حضرته سكرتيره الخاص إلى استخراج بعض النصوص والمراجع. يقول المسيح الموعود عليه السلام مخاطبا الآريين: افتحوا القرآن الكريم واقرأوا كلتا الآيتين واستحيوا قليلا. وبذلك ينتهي وقت الدرس لهذا اليوم،
فإذا بقي شيء مهم فسأذكره غدا بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقيت بضع دقائق فقط لنستعد للصلاة. السلام عليكم.